اهلا بكم مشاهدينا الكرام مره اخرى، لسه معاكم في برنامجكم بالالوان، وبرحب بضيفتي الفنانه التشكيليه علا ابراهيم سليمان. اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. بنتكلم النهارده حقيقه حلقتنا مختلفه عن الفنانين الهواة اللي بدات معاهم الهوايه وبعدين طوروها هم واشتغلوا على هذه الهوايه وعلى نفسهم لحد ما اصبحت يعني فيها ابداع او احتراف بشكل كبير. كنا عايزين نتكلم على بدايتك وازاي يعني بدأتي من الهواة وبعدين اصبحتي محترفة. يعني الهواية معاكي بدأت ازاي وطورتيها ازاي؟ الحمد لله انا الهوايه معايا من صغري، بس يعني ما نميتهاش قوي وكده لحد ما كبرت الحمد لله. وربنا تزوجت من الفنان مصطفى الدواخلي، هو فنان تشكيلي كبير معروف. بحكم عشرتي معاه بشوفه هو بيشتغل في شغله، بيحضر اللوحة ازاي وبتبتدي ازاي. حبيت اخش معاه في الشغل، وحبيت المس الالوان، يعني اشوفه بيعملها. حبيتها، حبيت ان انا اشتغل بقى في المجال ده، حبيت اخش فيه. جربت مرة واتنين، بفشل وبشتغل، افشل عشان بس اشتغلت على نفسي كتير لحد ما تحولت الهواية لمعارض وجوائز الحمد لله. مشاركات. الحمد لله. فيعني دي حاجة أنا حباها، فبتديها الحاجة اللي أنت بتحبيها بتديها كل حاجة، بتديها طاقتك. بس ما انشهرتش قوي أو ما يعني ما دخلتش في المجال قوي إلا بعد أولادي ما كبروا. لحد الحمد لله بقى عندك وقت. عندي وقت. انطلاقتي كانت من 2017. وكان ليا أول معرض ظهرت فيه كان في جريدة الأهرام، يد ترسم ويد تحمل السلاح، تبع الأستاذة منى العوادلي. هي تبنت الفكرة، وعملنا عن روح الشهيد وانتصارات أكتوبر. ومن ضمن اللوحات الحمد لله اختاروا لوحتي تبقى من ضمن مقتنيات المتحف الحربي في القلعة. طيب انا عايزه اكلمك على تخصصك في رسم الزيت. اصبحت يعني متخصصه في رسم الزيت ورسم الباسيل، ده اكتر حاجه يعني. الباسيل اكتر من الزيت. ويعني انت كنتي طالبه في كليه تجاره. ومالكيش اي علاقه خالص عن دراسات خالص. ولا جامعات الفن التشكيلي. هل الموضوع كان بالنسبه لك صعب؟ لا، هو ما كانش صعب لسبب، بحكم ان في فنان موجود معاكي في المكان، انه في حد بيساعدك بيدعمك يعني. ايوه بيدعمني، تتعلمي منه. زائد ان انت شايفه هو شغله بيشتغل. بيبقى قدامك لوحه صماء خالص، بيضه خالص، بتخططيها، بتطلعي افكارك، حياتك اللوحه اوحت لك بايه بتطلعيها. فبتشوفي بقى وبتنسقي الالوان والمقاسات. كل ده اداني شغف ان انا اخش فيها، اخش واشتغل. انا عايزه اعمل كده، انا حابه. لكن لو مش حابه او عنديش الاستعداد صعب انك توصلي يعني. اهم شيء الاستعداد، وانك تحبي حاجه عايزه تعمليها. دي اهم حاجه. شاركتي بلوحاتك في معارض جماعيه او فرديه؟ لغايه دلوقتي الحمد لله معظمها جماعيه، وانا بستفيد من الجماعيه اكتر يعني. يعني في لوحات انا اشتركت في معارض كتير، من ضمنها لوحه لكل حي دي الحمد لله انا من ضمن المؤسسين ليها. دي لفينا يعني معظم محافظات مصر، وبنسيب علامه فيها. بنعمل فيها رسم لايف. أهمية إن الفنان ينتقل بلوحاته من محافظات مختلفة، ده أضاف لك إيه؟ وعايزة كمان أسألك على المعرض الجماعي أضاف لك إيه؟ أولا المعرض اللوحة لكل حي أنا حابة أتكلم عليها بتفاضل شوية. دي بتلف محافظات مصر. أوكي. بنظهر شغلنا كفنانين، زائد بنشوف الأطفال اللي هم بيحبوا الرسم، بنقعد معاهم، بنشرح لهم الخطوط الأولانية للرسم إيه، بداية مسكة القلم، مسكة الفرشة، تنسيق الألوان، تنسيق الرسم، المقاسات. بنقعد معاهم وبنرسم معاهم، بتبقى روح حلوة قوي. تحس ان الطفل عايز يعني اديني اكتر. وانا يعني بتمنى ان احنا ننتشر اكتر واكتر، عشان الاطفال اللي طالعه دي ليها تحس ان هم مستقبل البلد، هم حاليا مستقبل البلد. لكن لما يخشوا بقى الفن، تذوق الفن،
يحبوا يرسموا، يحبوا مثلا اي منظر طبيعي يشوفوه يقلدوه. دي تبقى كويسه قوي. يعني مثلا زي الام مثلا في البيت، ازاي تكتشف ان ابنك او بنتك بيعرفوا يرسموا؟ لما تديهم ورقه فاضيه خالص وقلم رصاص وسيبيه يشخبط، بيشخبط ممكن يرسم اشكال هندسيه، دايره، مثلث، مربع، خط مستقيم، خط منحني، منكسر. دي بدايات الرسم، تعليم الرسم للاطفال. بناء عليها يعرف يرسم الشجره، يعرف يرسم الورده، يعرف يرسم البيت. حببتيه في حاجه، لقيتيه ده عنده، نمي بقى الموهبه دي. فاحنا دور اللوحه على كل حي بننمي الموهبه دي. زي ورش عمل او أيوة. ورك شوب بتكون معموله للاطفال. شاركتي في حاجه زي كده؟ كتير. شاركنا الحمد لله. وبنلاقي ده على وجوه الاطفال، بيبقوا مبسوطين وفرحانين. يعني لما يشوفوا لوحاتهم وبيتكرموا وبياخدوا شهادات تقدير عليها، دي حاجه بتفرحهم. نرجع لمبادره لوحه لكل حي. شاركتي فيها باي لوحات؟ يعني رسمتي تتذكري ولا في لوحات مختلفه؟ لوحات كتير يعني. لا مش متذكره يعني حاليا بالظبط ايه. ان احنا بنلف، بيبقى كل مبادره ليها لوحه. يعني انا بشارك ليها فكره او موضوع معينه. او لو انت مش عايزه مثلا تعرضي حاجه انت لنفسك، انت عايزه تعرضيها لنفسك، بيدوك فرصه لده. اهم الافكار اللي شاركتوا يعني فيها بعض اللوحات في مبادره لكل حي اللي لفيتوا بيها كل تقريبا معظم محافظات جمهوريه مصر العربيه، في افكار وقضايا بتناقشوها. اهم هذه القضايا والافكار كانت ايه، او موضوعات كانت ايه؟ اهم الموضوعات اللي كنا بنناقش فيها ازاي نطرح الفن التشكيلي في كل محافظه. يعني بنلاقي في كل محافظه بنخشها، مثلا زي مبادره، اخر مبادره كان في العاشر من رمضان. لقينا في مجموعه اطفال عندهم لوحات جميله جدا ورسوماتهم جميله في البورتريه كمان. طب ده كله فين؟ ده ما ظهرش. فاحنا دورنا ان احنا بنظهر الحاجات دي، مثلا بننزلها على الفيس، بنصورهم، بنعرض في صحافه كده. لو هسألك بقى، تخصصتي او حبيتي التصوير الذاتي ليه بقى؟ ليش يعني حبيتي التصوير لماذا الذاتي؟ التصوير الذاتي؟ حبيته بحكم عشرتي مع زوجي. لقيته بتلمسي اللون بايدك، يعني تبقى في لمسه كده بينك وبين اللوحه، حاجه بتشدك، الالوان بتشدك. كان سهل بالنسبه لك العمل بيه. ومن اللوحه يعني بيضه خالص، ما لهاش ملامح. ليها ملامح، بتحط لها ملامحها، الخطوط بتاعتها، الالوان، وممكن تغيري الوانها حسب ما المود بتاعك انت شغالها فيه. هنعرض مع بعض الاعمال الخاصه بحضرتك، وتكلمينا عن هذه اللوحات على الشاشه. دي بقى لوحتي، دي في 2018 في يوم الشهيد، عن نصر اكتوبر. دي من اللوحات اللي انا بعتز بيها، تعتبر اول ظهور ليا. بعتز بيها جدا. دي من مقتنيات المتحف الحربي في القلعه. ودي شهاده التقدير بتاعتي. دي من اهم المعارض وبعتز بيها جدا، بحبها جدا. دي الاستاذه منى العوادلي والاستاذه اماني زهران من قاعه الاهرام، ساعه اثناء تسليم الشهاده. دي معارض جماعيه شاركتي فيها باعمالك. وهنا تكريماتك. ده في معرض برضو في قاعه الاهرام، معرض شاتو. واللوحه في الخلف دي لوحتي انا، فواكه، طبيعه صامته، طبق فاكهه. دي لوحه النصر. دي اللي من ضمن مقتنياتي في متحف هنا الحربي. الوان زيت، الوان زيتيه. مقاس 50 في 70. دي الجريده مصر اليوم. عرضت جميع اللوحات اللي اشتركنا فيها وانا من ضمنهم في يوم الشهيد. ودي برضو زوجي الفنان مصطفى الدواخلي وكابتن علاء والاستاذه منى العوادلي في اللوحه. ازاي نجعل من الفنان والذوق الفني والبصري سمة يعني لدى المصريين؟
معلش اخرى. هنستكمل السؤال ولكن بعد أوكي. اللوحة المعروضة ده على بشتريه الشاشة. لصديق باستل على كالسون 35 في 50 مقاسها. ده الوان مستخدمه فيها الوان الباستل فقط. ازاي نخلي يعني المصريين نجعل من صفاتهم او من سماتهم الفن والتذوق الفني؟ ازاي ننشر هذه الصفات؟ الصراحة هي تنتشر أكتر في الإعلام، يعني الإعلام يسلط الضوء أكتر على الثقافة، على الفن التشكيلي. أنا شايفة إن الفن التشكيلي مش ظاهر أكتر في الإعلام. يعني حضرتك شايفة إنه عشان يظهر الفن التشكيلي لابد إن الإعلام يدعمه؟ أيوة، هي حاليا دلوقتي ابتدوا يهتموا بيها وبناء عليها منتشرة. ولكن شايفة انه عالم السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي ممكن الفنانين يعرضوا اعمالهم من خلال انا الحمد لله بعرض حاليا، بيساعد على الانتشار برضه. ده بيساعدني جامد جدا. انا بعرض على الفيس وبخش مسابقات على الفيس والحمد لله يعني بتجيب معايا صدى كويس جدا، وببقى مبسوطه باعمالي انها بتظهر للناس، وبشوف التعليقات حتى لو كانت مناقضه لا بتفيدني. يعني التعليقات اللي هي مش في صالحي بس بتفيدني، يعني بستفاد منها. طيب في ظل طبعا الوباء العالمي بس مش في مصر اللي هو كورونا، شايفه انه الفنان وجهه نظرك ايه للتغلب على يعني حضور الجماهيري الخاص بالمعارض؟ شايفه انك انت ممكن الفنان يتغلب على يعني انه ما يكونش عنده جمهور ازاي ويقدر يقاوم ويرسم ويعرض؟ والله هي الفترة اللي احنا كنا فيها دي بتاعت فترة كورونا وكده كان بتديني اكتر ان انا اشتغل في البيت، يعني اقعد اشتغل في البيت. طبعا ما فيش معارض، ما فيش لقاءات صحفية، ما فيش لقاءات تلفزيونية، ما فيش اي حاجة من دي خالص تظهر شغلي. فكنت العمل اللي انا بخلصه بروح منزلاه على الفيس، فبلاقي بقى الصدى الميديا اكتر. احنا هنرجع نكمل حلقتنا مع بعض النهارده، ولكن مشاهدينا الكرام فاصل قصير ونعود بعده. اهلا بكم مشاهدينا الكرام مره اخرى، لسه معاكم في برنامجكم بالالوان، وبجدد الترحيب والتحيه بيكي مره تانية الفنانه التشكيليه علا ابراهيم سليمان. اهلا بيكي مره تانية. كنا بنتكلم على المعارض الفرديه والمعارض الجماعيه اللي شاركتي يعني فيها، وكمان ازاي ممكن الفنان يتغلب على مشاكل كورونا وعدم حضور الجماهير، وازاي يساعد في نشر والتوسع في انتشار الفن التشكيلي في كل انحاء المحافظات. ازاي ممكن بتتغلبوا على المشكله؟ ما هي المشكله في المتاحه قدامنا هو الفيس بس، عشان وسائل التواصل دي وسائل التواصل بس المتاحه لينا. ان كل المعارض طبعا مغلقه وممنوع جمعات وممنوع، فكان كل ده مقفول. شايفه انه ده اثر طبعا بشكل سلبي جدا. طبعا لما تقعدي مثلا سنتين ما فيش معرض تعرضي لوحه فيه، فكان التواصل الاجتماعي هو انسب حاجه لينا. يعني مثلا انا عن نفسي ادتني فرصه ان انا اقدر اشتغل على نفسي جامد جدا وانتج لوحات وكده، فكنت بعرضها على الفيس، بناء عليها بعرف بقى اقرا. لو هنرجع مرة تانية نتكلم على الفنان التشكيلي بعد ما أصبحت عنده يعني هواية، طور ونمى هذه الهواية وأصبحت يعني شغله أو مصدر لرزقه، ولا أنت شايفة أنه عشان هي بدأت هواية تظل مجرد هواية مش ممكن تظل باب رزق أو مصدر عمل؟ مصدر عمل قليل يعني، مش أنا بالنسبة لي أنا لا مش مصدر عمل بالنسبة لي، أو مصدر دخل لا هي ملهاش مصدر دخل خالص بالنسبة لي، لكن هي هواية وانا بحب اشتغل على هوايتي قوي، وحابة ان انا اعرض في معارض كتير وشاركت في معارض كتير وتم تكريمي فيها الحمد لله. فلا هي مش مصدر ليا للدخل ابدا، على قد ما هي مصدر ليا تحفز ليا انا الشخصي. انا بحب ان انا ارسم. ازاي الفنانين يشاركوا مع بعض في عمل جماعي بحيث ان هم يظهروا ويبرزوا انه الفن التشكيلي هو ثروة يعني قومية؟ بالنسبة للأعمال الفنية للفنانين كل واحد ليه مدرسة في شغله. يعني أنا بفضل أن أنا أشتغل باستيل وألوان زيتية، غيري بيشتغل أكليريك، فما ينفعش احنا نجتمع كلنا في لوحة واحدة. فكل ولكن في معرض في معرض واحد بنجتمع كلنا
وبنستفاد من تجارب بعضينا. يعني مثلا بنسأل اترسم ازاي، الالوان المستخدمه ايه، لمستك اثناء ما انت بتعمل مثلا اللوحه، فكرتك ايه كان فيها. كل ده بيفيدنا، المعارض الجماعيه بتفيدنا جامد جدا يعني. هنعرض مع بعض بعض الأعمال الخاصة بحضرتك، وقبل ما نعرض عايزاك تكلميني أكتر عن معرض يد ترسم ويد تحمل السلاح. المعرض شاركتي فيه بأي أعمال؟ هي الفكرة أصلا أساسيها كانت للأستاذة منى العوادلي. طبعا احنا كنا في الوقت ده كنا الإرهاب جامد جدا عندنا، وكان في ضباط وبيستشهدوا كتير وكده، فهي حبت تعمل يوم للشهيد، فاجتمعت وعملت صفحة على الفيس وجمعت الفنانين كلهم وابتدت تشتغل على هذا الأساس، كلنا اشتركنا معاها فيه وكنا متحفزين جدا، وكرمت فيه أهالي الشهداء، وفي فنانين عملوا بورتريه لكل شهيد وأهدوه لأسرة الشهيد. وأنا من ضمن أعمالي كان لوحة النصر، كان اسمها لوحة النصر، والحمد لله تم اختيارها انها تبقى من مقتنيات المتحف الحربي في القلعة. هنعرض مع بعض، هي معروضة كمان. أيوة. اللوحة هي دي أول لوحة ليا، كان أول ظهور ليا بالنسبة لي أنا، وأول لوحة ليا، ودي لوحة النصر بشرح فيها نصر أكتوبر. جنودنا هم رافعين علم مصر، علم مصر على طبعا. الضفة. تحيا مصر. تحيا مصر طبعا. والحمد لله ان احنا في تقدم دايما طبعا. ودي من ضمن مقتنياتي في مقتنيات المتحف الحربي في القلعة. ودي جريدة المصري اليوم عارضة بعض من اللوحات اللي اتعرضت في المعرض نفسه، من ضمنهم لوحتي معاهم. هنا بنكرر مرة تانية تقرير اللوحات المعروضة، يا ريت حضرتك تقولي لنا نبذة سريعة عنها. دي لوحتي مع رئيس شؤون المعنوية للشرطة، لوحة النصر. وده بورتريه صديق فنان، هو فنان تشكيلي، حاليا هو في أمريكا. دي والدتي الله يرحمها. الله يرحمها. تذكرتها وهي على طول معايا يعني. رسمها من صورة طبعا. لا دي من خيالي انا بجد، ان هي في خيالي. والدتي صعب ان انا انساها يعني، فرحمة الله عليها يعني. الله يرحمها. ده بس السوفت باستيل على ورق كلسون. دي شقاوة طفولة، طفل صغير، فحم على كلسون، 35 في 50 مقاسها اللوحة. دي انا عجبتني جدا، شفتها صورة وعجبتني بس غيرت فيها شوية حاجات. دي مسميها شقاوة طفل او ذكاء طفل. يعني ده طفل حقيقي. الالوان المستخدمة هنا ايه ومقاسها الصورة؟ الوان الفحم باستل. المقاس اللوحة 50 في 35. اشتركتي كمان في معارض تحت اسم لوحة لكل حي في طنطا، وكمان في حي نادي الشمس. انا عملت في طنطا، اشتركنا في طنطا مجموعة جروب بتاع لوحة لكل حي، كلنا بنروح. وحي راس البر كمان. في صحبة فن، مشاركة مع صحبة فن، بيستدعونا وبنروح بنعمل يوم كامل، بيبقى اوله لايف خالص، رسم لايف كله الوان مع الاطفال، واحنا بنرسم لوحات وبنعرضها. والجزء الثاني من اللوحات بتبقى عبارة عن شهادة تكريمات وكده. ازاي ممكن نعمم التجربة دي في كل محافظات مصر؟ والله هي سهلة، هي مش صعبة، بس هي عايزة ايه، مساعدات من الدولة ان احنا نقدر نعمم ده كله. يعني رؤساء الحي مثلا، المحافظين زي مثلا محافظة دمياط، رحنا عرضنا فيها كذا مرة في راس البر، في نادي المهندسين عرضنا كذا حاجة. مؤخرا كنا في اسكندرية، مبادرة لوحة كل حي، مؤخرا كنا في اسكندرية برضو عرضنا شغل لينا وعملنا رسم لايف.
فيعني الدولة عليها برضو اهتمام، لأن هي كل ما الدولة اهتمت بالفن التشكيلي كل ما هينتشر أكتر في المحافظات. وانا شايفه انكم كمان كده بتساعدوا الدوله انه هي يعني الدوله طبعا بتسعى في تجميل المدن اكيد والاحياء. احنا بنسيب مثلا لما بنكون في محافظه بنسيب لوحات لينا احنا، دي بتبقى في المحافظات بتجمل بيها المحافظات، وفي بنرسم جداريات. ايه الجداريات اللي شاركتي فيها؟ لا مش انا اللي شاركت فيها، في بعض الفنانين بيبقى عندهم انهم يرسموا على الجداريات على الحيطان المكان اللي احنا رايحينه، المحافظه اللي احنا رايحينها، بتتكتب باسمهم وبتبقى مديها منظر جمالي للمكان نفسه. حتى نستعيد الشكل الجمالي المفقود في حياتنا، لابد من انه تتكاتف كل الجهود للنهوض ب عايزه اقول بالارتقاء بالاحياء بالمحافظات بالمدن في مصر. شايفه انه ايه المطلوب من الفنانين التشكيليين بصفة عامة علشان يساهموا أو يجتمعوا مع بعض ومع الدولة في تطوير الفن التشكيلي أو انتشاره بشكل كبير جدا، مش بس في محافظة واحدة ولكن في جميع أنحاء الجمهورية؟ يعني مثلا في الأوبرا قاعات كتير طبعا بنعرض فيها، دي بتساعدنا نحن ينتشر فيها الذوق الفني، الفن التشكيلي. الفنانين بيجتمعوا بيبقوا كلنا مثلا ايه رايكم هنعمل معرض في المنطقه الفلانيه، نتجمع كلنا، اوكي بنتجمع وبنعرض لوحاتنا، بنلاقي صدى الجمهور المتلقي لينا صدى كويس جدا، بيبقى مبسوطين ان احنا بنعمل ده، بيدينا حافز ان احنا بقى مش هنا بس، لا في كل ارجاء الجمهوريه بنتدخل ونعمل ننشر الفن فيه، فبتدي مساحات كويسه. وسام التميز من مؤسسه لوحه لكل حي في 2021 اكيد كان ليه قيمه كبيره لحضرتك وليه اهميه كبيره. اهميته ايه وقيمته بتمثل والله لك إيه؟ هو قيمته بالنسبه لي انا كانت مفاجاه حلوه ليا ان انا فاجئوني بيها. مجهودي كان معهم ظاهر في المبادرة، سعي للأماكن ان انا اقول لهم لا ممكن ننشر هنا ونوزع لوحاتنا هنا، نعمل مبادرة مثلا في المكان الفلاني في نادي الشمس عملنا، كان في صدى صوت عالي جدا، الصحافة اتكلمت عنه وفي قنوات تلفزيونية جت صورت، ففاجئوني بالوسام ده. طبعا وسام على راسي من فوق، انا مبسوطه بيه، بيدي حافز للفنان نفسه ان هو ينتج بقى شغله ويسعى ليه. لو هنتكلم على يعني ميولك، هل بتفضلي تشاركي في معارض جماعية ولا معارض فردية ولا معارض لمتخصصين أكاديميين دارسين الفن التشكيلي، ولا معارض هو تخصصوا واحترفوا زيك؟ وعايزة أقول يعني رسالة ممكن توجهها لكل واحد عنده هواية الرسم. أنا كده واحدة معلش هاخد سؤال بعد إذن حضرتك. بالنسبة لنا افضل ان انا اعرض مع هواه زي صعب ان انت تعرضي مع اكاديميين، دول عندهم خبره اكتر من 30-40 سنه، فصعب انك حضرتك تعرضي او صعب انك تقدري توصلي ليهم. بس ما بتفضليش لا ما افضلش، لكن هم لما يجوا مثلا تدعيهم لمعرضك لا بتاخدي منهم بقى افكار وبتاخدي منهم معلومات، بتاخدي منهم قدوه، بتبقي انت مبسوطه ان هم حتى النقد للوحه بتبقي مبسوطه بيه. لكن انا افضل ان انا اعرض، ان شاء الله قريب هعمل معرض خاص باذن الله، افضل ان اعرض مع هواه زيي، بنستفاد من بعض، ومعارض الجماعي بنستفاد اكتر واكتر من بعض فيها. رساله بتوجهها للهاوي او اللي عنده هوايه صغيره انه ينميها ازاي، يطورها ازاي، ما يكونش فاقد الامل انه مش دارس، ازاي ممكن يصل لمستوى الاكاديمي او مستوى الدارس؟ والله بصي انا هقول لحضرتك، انا مثلا انا عندي النبذه، يعني عندي الهوايه ان انا اقدر اشتغل عليها، انميها، اسال، اروح لمتخصصين لو مش عارفه اوصل لهم، في كورسات بتبقى على الفيس، في فنانين بيعملوا كورسات ينموا الموهبه دي من خلالهم. الادوات المستخدمه ايه، حابب تستخدم ايه، حابب تمشي مثلا ترسم اني مدرسه، تتجه اني مدرسه، دي بتشجعه وتديله حافز اكتر.
لكن لو وقف مكانه مش هيعرف يوصل. لازم يسعى ولازم يشتغل على نفسه اكتر. ده اللي انا بعمله حاليا برضو. انا ما بوقفش على حاجه واحده، انا بشتغل على نفسي اكتر. يعني ممكن حاجات تطلع مني مش كويسه، اسمع النقد بتاعها، اصلح منها بعديها. هل في معارض مستقبلية تشاركي فيها؟ ان شاء الله. المبادرة بتاعتنا بإذن الله الشهر الجاي برضو احتمال تبقى في محافظة بورسعيد ان شاء الله. نعمل لقاء هناك، ويعني على كل محافظات مصر بإذن الله. هل بتجتمعوا قبل ما تروحوا محافظة معينة علشان ترسموا حاجة بتميز المحافظة؟ لازم بنجتمع ونقول مثلا مين مننا مثلا زي بورسعيد، مين هيعمل لوحة لوحتين 3، مين هيشتغل عليها قبل ما نروح المبادرة. بنعمل ده، بيبقى في جروب كده مجتمعين فيه، وبنقول آرائنا قبل ما بنتجه للمبادرة نفسها في المحافظة. هنرجع مرة تانية نعرض أعمالك على الشاشة وتكلمينا عن كل عمل على حاجة. لوحة مقاسها 50 في 70، ألوان ذاتية عن عيد الأم، عن حنان الأم وحنيتها لطفلها. الألوان المستخدمة هنا ألوان ذاتية كلها. ودي على توال، مقاس اللوحة 50 في 70. دي حفيدة الأستاذة منى العوادلي. أنا شفتها في المعرض، عجبتني، بنوتة صغنونة. أنا من طبعي بحب بنات جدا. جميلة ما شاء الله. فأهديتها بيها. دي باستل. رسمتيها من صورة ولا لا، دي من صورة. من صورة. سوفت باستل، مقاس 50 في 35. هنا دي مقاس لوحة 50 في 70. دي ألوان ذاتية بشغل السكينة، خلف شغل السكينة الخلفية، وأشكال هندسية. فكرة اللوحة هنا كانت ايه وبتقصدي بيها ايه؟ لا، انا ما قصدتش حاجة بعينها يعني في اللوحة. انا يعني استهواني الرسم ان انا اسيب نفسي للوحة. يعني استهواني، بحب اشتغل شغل السكينة شوية، بس بستريح فيها. هي الوان زيتية داخلة فيها الوان الاصفر والاقر، الازرق، الاحمر. انا بميل للاشكال دي شوية. دي برضو بنت صديقة ليا. بورتريه سوفت باستل، ألوان 50 برضو في 35. رسمها من صورة برضو. من صورة. معظم في حاجات بتبقى بستعين بالصورة، وفي حاجة بتبقى وحي خيالي أنا لوحدي. تبقي فاكراها كويس. يعني بشوفها بتعجبني فبقف عليها يعني. ده شارع المعز، 50 في 70. والالوان هنا المستخدمه الوان ذاتيه، الغامق والفاتح لون درجاته. انا حبيت يعني. هو طبعا هنا الشارع المعز طبعا ما فيهوش ناس خالص. انا ده الهدوء بالليل خالص. فلقطت الصوره برضو ورسمتها. دي بقى برضو 50 في 70. شغل سكينة. الخلفية شغل سكينة، ألوان زيتية برضو. ألوان زيتية وشغل سكينة من ورا. الخلفية بتاعتها كلها شغل سكينة. ودي بنت في عز يعني فرحانة، راكبة على العجلة ومعها البلالين بتحتفل. هي حبت روح المرح، حابة تشتغل على نفس يعني تبقى حرة. فبالنسبة لها البالين دي حاجة حريتها. صعب ان احنا نقدر نعملها حاليا. يعني ان الواحد يمشي في الشارع وراكب عجلة وماسك بالين، لا مش سهلة يعني. مش سهلة طبعا. دي الأستاذة منى العوادلي، صديقة أنا بحترمها جدا وبحبها قوي. ودي يعتبر أول لوحات ليا كان من خلال معرضها اللي هي دي ترسم وتحمل السلاح. ده سوفت باستل ألوان 35 في 50 مقاس اللوحة. دي بقى مقاسات صغيرة، ألوان زيتية. دي بقى اللوحات برسمها مثلا تبقى مثلا زي ديكور في غرفة أطفال. إن كانت بنوتة تبقى ليها. مقاسها 35 في 50. ألوان زيتية كلها على توال.
وهنا في لوحة معروضة كمان. ده على خشب، رسم على خشب، شغل سكينة الخلفية والوان زيتية. مقاس اللوحة 50 في 70. فكرتها ايه اللوحة هنا؟ لا، هي انا صراحة مش فكرة، هي انا شفتها برضو صورة وحبيت اعملها، بس الصورة لما بشوفها ما برسمهاش بالظبط زي ما هي. بتغيري فيها حاجات؟ الالوان كلها بغير، ممكن يبقى مثلا هما ممكن يبقوا واقفين وشهم لينا، لا انا عملتهم بالجنب كده، يعني بغير في ملامحها. دي طبيعة صماء، طبيعة صامتة، توال 50 في 70، زهرية ورد. صور جميلة ولوحات جدا يعني رائعة. يخليكي. هنا في عصافير. بغبغاء. لا مش شكله عصافير. لا، بغبغاء. ده رسم على الخشب برضو. الخلفية شغل سكينة وفرشة والوان زيتية، ومقاس اللوحة 50 في 70. دي تعتبر تاني لوحة ليا زيتية. يعني تعتبر دي تاني مرحلة ليا. أول مرحلة ليا أجرب فيها الفرشة الزيتية. دي مقاس اللوحة 50 في 70. تعتبر طبق فاكهة اللي احنا بنحب نحطه على السفرة. طبعا. ده أخد مني وقت طبعا، تعتبر وقت كبير ليا بالنسبة لي، لأن كانت أول لوحة زيتية قضيت أشتغل فيها. ان انا حبيتها قوي، وحبيت ان انا اخوض التجربه. هي طالعه يعني بشكل احترافي. ميرسي حبيبتي. هو عامه انا ببقى معظم ممكن ما استخدمش فرشه واستخدم ايدي بالالوان. امسك اللون واشتغل بيه. هو مش صح طبعا، بس انا بحس بروح اللوحه بان انا بمسك اللون في ايديا. بحس يعني امسك كل لون واشتغل بيه، بحس بيديني طابع. رسمة كل انواع الفواكه. ما سبتش حاجه الصراحه. هنا طبيعه. على الطبيعه. ده طفل بيغازل البطه. طالع من الميه تقريبا مع البطه. لا، هو مش الخلفيه وميه. لكن هما في نجيله هنا. ايوه. وبيغازل البطه. يلعب معاه. 35 في 50، الوان زيتيه على توال زي برواز برضو يتحط في حجره اطفال. برضو دي زهريه ورد، طبيعه صماء. الوان زيتيه بس فيها معجون بارز، يعني ظاهره يعني تلمسي اللوحه تحسي ان الورد بارز. يعني تحسي ان مديكي ايحاء ان الورد ده طبيعي. برضو بورتريه، ده فحم 50 في 70 على كلسون. برضو ده كان اول اوردر شغل يجيلي. دي بقى كان ليها حكايه معايا. مره كنت قاعده، انا بحب من زوار الاسكندريه جدا. كنت قاعده على البحر وكده، وشفت بنتين ماشيين ساعه الغروب. فحبيت انقلها، بس مش بطبع المنظر نفسه. فخيالي استوحى بقى الخلفيه كلها شغل سكينه، حتى في هدومهم ولبسهم شغل سكينه. هم يعني باصين للغروب اكتر او للقمر اكتر. فحبيت ان هم ماشيين على الشط وفي نخله مثلا طالعه من الجنب كده. دي 50 في 70 برضو. الوان زيتيه بشغل سكينه. دي بقى اقدر اقول عليها بنت البندر. دي انا شفتها صوره ورسمتها سوفت باستل الوان. ايوه. على كلسون. دي برضو 35 في 50. انا مايله شويه زي ما قلت لحضرتك، انا مايله شويه للبنات. يعني انا بحب ارسم البنات اكتر. بنت بتتامل. وفيها شقاوه، يعني دي على خدها دي شقاوه. ايوه. ودي على العجله بتاعت العربيه فيها شقاوه برضو. ونظرات عينيها شقيه. الوان زيت؟ لا، ده باستل، سوفت باستل. الوان كلها. دي بقى شقاوه.
انا مسميها شقاوة في عينيها، شقاوتها ماسكة الفرخة. طبعا هي الصورة مش كاملة قوي. دي برضو الوان باستل على ورقة كالسون 35 في 50. ده الوان زيتية 50 في 70. لوحة فيها كوبين من الشاي، مقاس 50 في 70. دي الدكتورة جيهان جادو، دي من ضمن المرأة الحديدية، أنا بطلق عليها المرأة الحديدية. أثبتت ذاتها في فرنسا، سفيرة لفرنسا وصديقة شخصية. فإن شاء الله في المعرض بإذن الله هتكون مدعوة بإذن الله تحتضر بإذن الله. دي لوحة البجعة، نظرة الأمل، أنا مسميها نظرة أمل، أو أقدر أقول عليها الحرية من وجهة نظري أنا. ألوان زيتية على توال 50 في 70 مقاسها. والظل والنور طبعا لازم تيجي مساحة فيها عشان تظهر اللوحة أكتر. اشتركتي قريب جدا في منذ حوالي أسبوعين بمعرض اسكندرية، عايزة أتكلم عن المعرض وأهميته وتجربتك في المشاركة. أنا شاركت بلوحة فيه وتقربت من خلال المؤسسة هناك. كان عبارة عن يوم طويل هناك، عملنا رسم لايف وكان فيه فقرات استعراضية فيه، وكرموا جميع الفنانات والفنانين اللي شاركوا فيها. ما دي برضو دي مبادرة لوحة لكل حي، احنا اشتركنا فيها. انا عايزة اتكلم بس عن لوحة لكل حي باستفاضة شوية. طبعا هي بتعرض جميع الفن التشكيلي، مش مختصة في مدرسة معينة، جميع الفئات، وبيبقوا في فنانين كبار بيجوا يعرضوا معانا، بيساهموا معانا. المحافظة اللي احنا بنروحها مش شرط يبقى احنا نعرض لوحاتنا احنا بس، احنا بنسعى ان احنا نعرض اللوحات الفنانين اللي موجودين في المحافظة نفسها. لما بنعلق اللوحات وبنكتب مثلا ده من راس البر، ده من دمياط، ده من طنطا، لما تلفي بقى جميع المحافظات وتلاقي الروح كلها متماسكة، حابين الفكرة، بيسعوا ليها. لما احنا ننزل مثلا بوست على الفيس ونقول يا جماعة لوحة الكلها هيكون مبادرتها في محافظة كذا، اللي يحب يشارك، فبلاقي مشاركة جامدة جدا، تلاقي تفاعل كبير، تفاعل كتير جدا، بيحبينها. انا من خلالها بنمي اكتر حاجة بشجع الطفل، هو ده اللي طالع، ده اللي حابب. مع معظم الاطفال بنشجعهم يخشوا فيها. بتعملوا زي ورش عمل لاطفال؟ اكيد. يعني اهم حاجه احنا الفقرات الاساسيه هي ورشه العمل. بنقعد نرسم معاهم، بنشوف شغلهم هم الاول، بناء عليهم وصلوا مرحله ايه، بننمي المرحله دي جواهم. شهادات التقدير اللي هم بياخدوها دي بتحفزهم، بيبقوا حابين يبتدوا بيتابعونا بعد كده، يعرضوا شغلهم كده كويس، رسمنا كويس، انت تديهم حافز، بتدرسي لهم حاجات، بتفهموهم مبادئ الرسم، مبادئ الالوان، تنسيق الالوان. كل ده احنا بنعمله. كل دي خطوات تاخدوها علشان تنموا تطوروا موهبه الاطفال. فده احنا بننشره في لوحه كل حي، في كل محافظه احنا بنروحها بنعملها. وان شاء الله قريب هنعمل هنا في القاهره، هيبقى معرض جماعي لفنانين لوحه لكل حي، وهنعمل قسم للاطفال فيه، على اساس ان الاطفال برضو يعرضوا شغلهم ويرسموا لايف، وهنصور ده باذن الله. لا، ازاي بتدعوا الاطفال لحضور المعارض؟ على عبر التواصل الاجتماعي. وفي منهم برضو فنانات اطفالها معانا برضو، ده بيقول لي ده. وممكن نسعى للمدارس برضو، بنروح المدارس ونعمل. يعني كان من سنة 2020 في معهد الازهري للفتيات اللي في مصر الجديدة، رحنا عملنا مبادرة، وكانت المبادرة عالية جدا واهتموا بيها جدا في الازهر، صداها كان عالي جدا، وحبينا ننميها. بس للاسف طبعا كورونا جت وقفت ده كله. جات لنا دعوات من المعاهد الازهريه على مستوى المحافظات الجمهوريه، بس للاسف كورونا هي اللي وقفت. لا ان شاء الله ترجعوا مره ثانيه تستكملوا باذن الله،
وتدعموا طبعا الطفل زي ما ان شاء الله، وده اساسي. انا ما بفكرش في الفنانين الكبار او الهواة الكبار، انا بفكر اكتر في الطفل اللي هو لسه طالع، ممكن يتخصص بعد كده الهواية، وتخصصه ده هو اللي هيخليه فنان كبير، هو اللي هيخليه ياخدها دراسة، يدرسها ويخش كلية وينميها. هو ده اساسينا اللي احنا شغالين عليه. يمكن انا اكتر، انا حابه ان انا اشتغل على الفتره دي اكتر يعني. شاركتي في معارض دوليه او لسه هتشاركي؟ لا، اتمنى ان انا اقدر اعمل حاجه زي كده. اهميه انه الفنان يشارك كمان في معارض دوليه ايه من وجهه نظرك؟ والله من وجهه نظري هي اول حاجه انا بصلها هيتعرف اكتر ويتشهر وهيديله حافز ان هو وصل للعالميه. لا ده انا هشتغل بقى اكتر. انا وصلت مثلا عرضت مره، لا انا عايزه اعرض تاني وتالت، فده هيديني تشجيع ان انا اشتغل على نفسي اكتر فيه. زي ما حضرتك يعني ابرز مثال هو شخصيه حضرتك، انتقلتي من هاوي لمحترفه في لا هي مش محترفه قوي يعني، بس انا زي ما بقول لحضرتك لما يكون معاكي فنان في البيت. لا بالنسبه انك مش دارسه، لا مش دارسه اكاديميه، خالص، ما دخلتيش لا. جامعات متخصصه في الفن التشكيلي، تعتبري ترسمي بالتكنيك وبالشكل ده، فانا شايفه انه يعني يصل للاحتراف يعني لو شافوه الاكاديميين. طب راي الاكاديميين اكيد شافوا لوحاتك، تعليقهم كان ايه؟ في اللي نقدني وانا رحبت بالنقد بتاعه جدا وفادني وما ضرنيش. امثله للنقد كانت زي ايه؟ يعني مثلا يعني مش متذكره قوي يعني النقد قوي، يعني ممكن ينتقدك في الالوان، في الابعاد، لا كان معظمها في الابعاد، في الابعاد في الظل والنور مثلا يعني كده. فانا بس بشتغل على ده من خلال النقد ده، انا بشتغل عليه. وفي اللي بينقدني ويديني يقول لي لا اديني حافز، يعني بدل ما يقول لي لا شغلك كويس بس اشتغل عليها يديكي اكتر، يشجعني. شايفه انه لابد من انه يكون في ورش العمل اللي ممكن يعملها اللي هم عندهم موهبه، انه يكون كمان مشارك معاهم في مثل هذه الورش بعض الاكاديميين. ولغايه دلوقتي حاليا في المبادره بتاعتنا لا، ما يعني الاكاديميين مش كتير فيها، بس بيشاركوا الهواة، بيدعموهم كتير جدا، وبيدعموهم جامد بافكار، بيدوهم افكار ويدوهم مساحات وبيرسموا قدامهم ويشوفوا شغلهم ويقولوا لا شوفوا اشتغلوا على ده اكتر. في هواة على فكره شغلهم حلو جدا، في هو شغلهم مش شرط يكونوا دارسين، والاطفال بلاقي شغلهم اكتر. انا بيعجبني شغل الاطفال اكتر، بيديكي حافز وهم عايزين يعني، بيديكي افكار جديده وبيحسوك احنا عايزين نطلع، عايزين يعني اهتموا بينا. يعني في المدارس انا متهيألي حصه الرسم في المدرسه ما بقتش متواجده دلوقتي. الاول كانت متواجده، بتطلع فنانين، بتلاقي مدرسه الرسم مثلا مهتميه حابه فنها، فبتطلع من خلالها اطفال بتحب الرسم. فالاهتمام في حصه الرسم في المدرسه ده مهم جدا. طيب كفنانين تشكيليين، مش بس بتحبوا الرسم او بتعتبروه كهوايه، انتوا يعني ممكن تعتبروه مصدر عمل. ازاي ممكن الفنان يحول الهوايه دي لمصدر عمل او مصدر رزق يعيش منه؟ والله حسب ما هو باصص الاتجاه ايه يعني مثلا لو هو باصص الاتجاه ان هو عايز مصدر رزق ليه، هيسعى لده. يعني هيبقى في شغل معين، مش التكنيك بقى اللي هو الاكاديمي على اصوله، يعني هيبقى مثلا هيخرج عنها شويه وكده يعني. لكن في فنانين ما بيعتمدوش على العمل، يعني ما يعتمدوش على العمل فيه، يبقى مصدر رزق ليهم يعني. لما بيجتمع الفنانين اللي هو مع بعض في معارض معينة، ايه الفكرة الأساسية اللي بيتكلموا فيها او بتجمعهم يعني من وجهة نظرك؟ الفكرة الأساسية اللي بتجمعنا مثلا نقعد مع بعض عايزين ننمي أكتر، يعني نعمل معارض كتير، نشترك كلنا في معرض واحد، مثلا نختار مثلا الروح اللي نرسم بيها تبقى قريبة، لو حتى تبقى قريبة من بعض، ولا نعمل كل واحد يبقى حسب ما هو المود بتاعه
اللوحة دي عايزة يعملها ازاي، يشتغلها ازاي كده. ده بيبقى اهتماماتنا في القعدة قبل ما نبتدي نعمل المعرض مثلا. انا شفت يعني لوحات مميزة جدا ورائعة لحضرتك. هل ليكي مقتنيات في اي مكان داخل مصر؟ انا هي هو لوحة النصر بس اللي هي ليا مقتنية في المتحف الحربي، هي الوحيدة. واتمنى ان شاء الله هعمل شغل تاني باذن الله، واتمنى حد يقتني. بتفكري مستقبلا تعملي معرض فردي ليكي؟ ان شاء الله المرحله الجايه باذن الله، انا بشتغل عليها من دلوقتي يعني. ايه الافكار اللي بتيجي في ذهن الفنان لما يحب يحضر لمعرض فردي؟ لانه طبعا بيكون اصعب بالنسبه للفنان كشخص واحد. انت تخصصي لنفسك، انت شغل لنفسك. انا عن نفسي محدده حاجات معينه. انا بحب ارسم على الطبيعه اكتر. بحب ارسم، ادخل في كل لوحه ليا الطبيعه. بتميلي للواقعيه اكتر. بحب يعني النقل مش قوي فيه، بس بحب اعيش الحاله الطبيعيه بتاعتي. يعني احضر اللوحه، احضر شغلي، احضر الواني، استوحاء كلها من الطبيعه. فده المرحله ان شاء الله اللي انا بشتغل عليها حاليا باذن الله. هل في قضايا معينه، افكار معينه في ذهنك تحبي تنقليها من خلال لوحاتك؟ يعني مثلا قضايا تخص المراه. والله انا لغايه دلوقتي لا، ما اثرتش في اي لوحه من لوحاتي قضيه من مثلا تخص مرأة او موضوع معين. لا، ما فيش لسه في شغلي يعني حاجه زي كده. بس هو ان شاء الله من ضمن الخطه بتاعتي باذن الله هيبقى فيها حاجات كده باذن الله. هل ممكن الفنانين التشكيليين يعملوا ورش عمل اللي هو هل ممكن تحضريها انت والزملاء ولا؟ لا، بيحصل فعلا، وبنحضرها وبنشتغل معاهم فيها وبنعرضها لهم وبنكرمهم بيها. دي بتيجي حافز، زي ما انت برضو بتتعلمي منهم. صحيح، زي ما انت بتعلميهم انت برضو بتتعلمي منهم. بتلاقي قوة الإصرار، حدية الإصرار عندهم قوية جدا ان هم يشتغلوا. ولما تيجي تمسكي مثلا معاهم الفرشة او القلم مثلا في تحديد الاول اللوحة، لا بيبقوا شغالين، بيبصوا لك مهتمين، يعني عايزين يوفروا لك كل حاجة عشان هم عايزين يتعلموا منك. لما بتنجزي معاهم لوحة، يعني انا مثلا لما بلاقي طفل مثلا بيرسم لوحة وانا اشتغل معاه فيها، لا بتطلع لوحه حلوه، بيبقى مبسوط، بيقول لي حضرتك شغلي. قلت له لا، ده مش شغلي، ده شغلك انت. شفت انت ما بتخطط كويس وتشوفي الالوان، تنسيق الالوان وتعملها صح، بتلاقي الاشكال كلها بتطلع كويسه، فبناء عليها اللوحه بتطلع عندك كويسه. شايفة ايه اللي ممكن يحتاجوا الفنانين سواء الأكاديميين أو حتى اللي هو مدعومين من الجهات المختصة يعني بالفنون؟ يعني قصور الثقافة، وزارة الثقافة، شايفة انه ممكن يشاركوا في عمل إبداعي مستقبلي ازاي مع والله الوزارة؟ أنا مش هقدر طبعا أفيدك قوي عشان خبرتي مش قوية قوي في المجال ده. بس انا اقدر اقول لا، قصور الثقافه حاليا ابتدت تشتغل على الموضوع ده، وفي فنانين ابرزوا المواضيع دي كتير، وفي فنانين ابتدوا يشتغلوا على حاجه زي كده. فاتمنى يعني حتى يعني يهتموا برضو بالهواء، يعني الهواء برضو بيطلع منهم حاجات طبعا كويسه ولوحات كويسه وبيشاركوا بيها. لان الهاوي بيبذل مجهود اكتر منهم. لكن اللي دارس والاكاديمي لا، بيبذل بقى، بس بيبذل في شغله هو، في قوه لوحته عشان يطلعها زي ما هو حابب انها تطلع. لو رجعت تاني اتكلمت على مبادره لوحه لكل حي، انت بتقولي هتعملوا يعني المبادره اللي جايه في محافظه ان شاء الله، ممكن احتمال تبقى في بورسعيد باذن الله. افكار معينه، لوحات معينه، هل في مظهر جمالي في بورسعيد حضرتوا اكيد لسه هننسق؟ بس بورسعيد مليانه حاجات. يعني بالنسبه لي انا هتبقى اكترتها عشان حرب اكتوبر. يعني انا بخطط لوحه حاليا اشارك فيها باذن الله، ربنا ييسر ان شاء الله، يعني تبقى عن اكتوبر وعن الفدائيين. ان بورسعيد كان معظمها كلها كان فدائيين في الحرب يعني وكده. احنا كمان هنستعرض اعمالك مره تانية بشكل سريع. تقولي لنا نبذه مختصره عن كل لوحه. اتفضلي. دي لوحه النصر، دي بقى دي اول مقتنياتي في المتحف الحربي في القلعه.
ودي شهادة التقدير والدرع اللي هي مع اللوحة استلمتها سعيدة تكريمك يعني. تكريم. ويجي الأستاذة منى العوادلي والأستاذة أماني زهران أثناء تكريمي. دي كان برضو في قاعة الأهرام معرض شادو أثناء تكريمي. ودي هي لوحة النصر قلنا عليها قبل كده طبعا. دي مع الفنانة الأستاذة منى وزوجي الفنان مصطفى الدواخلي والكابتن علاء، هم اللي كانوا متشجعين في المبادرة نفسها. دي والدتي رحمة الله عليها الله يرحمها. ودي شقاوة طفل حتى عليه كلها شقاوة لوحدها. دي يعني بالنسبة للأم. وده بورتريه الطفلة ولوحة. وده بورتريه برضو للطفلة. وده لوحة شارع المعز ألوان زيتية. دي حرية المرأة بقى والأنثى راكبة عجلة ومعها البلالين وخلفيتها شغل سكينة، معظمها شغل سكينة. دي الأستاذة منى العوادلي. دي طفلة بتداعي بالكلب بتاعها على وهو قاعد على السلم وكده. دي لوحة صماء الورد. دي لوحة الفاكهة. دي كلها معظمها كده الوان زيتيه. كل اللوحات دي كلها الوان زيتيه. ودي معجون بارز فيها الورد فيها اكتر. ده بورتريه. دي بنت الريف. دي شقوتها كلها في عينيها. انا عجباني اكتر انها دققت اكتر في عينيها. ده فنجان قهوه شاي على ترابيزه في كافيه. ودي الدكتوره جيهان جادو. يعني اعمال متميزه ورائعه جدا. يعني بتمنى لك مزيد من التوفيق والنجاح. الفنانه التشكيليه علا ابراهيم سليمان، مزيد من التوفيق والنجاح والمعارض ان شاء الله المختلفه في مختلف المحافظات وحتى دوليا. بشكرك شكرا جزيلا. متشكره جدا. مشاهدينا الكرام، خلصت حلقتنا النهارده من برنامجكم بالالوان. انتظرونا في الاسبوع القادم وحلقه اخرى قادمه. الى اللقاء.